السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ انا النهارده جايبه لكم وصفه جميله وسهله وبسيطه جدا جدا بجد. بس قبل ما اقول لكم نضغط زر اشتراك ونفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. النهارده عندنا وصفه جميله جدا جدا للبشره، في مطبخي وفي مطبخك، في كل بيت هتعجبك قوي. اهم حاجه تنبيه، والوصفه دي بقى ملهاش حل، تجاعيد ولا كريمات ولا تكاليف، رهيبة، بتشد وبتنعم وبتبيض وبتقفل المسام، بجد جميلة جدا جدا، وهتلاحظ الفرق، هتعجبك قوي قوي. جربيها مش هتخسري حاجة. هي مكونات طبيعيين. اول حاجة عندنا هي بياض البيضة. بيض البيضة، وهو مش باين معلش عشان في مبقية حمرا، بس يعني عادي. بيض بيضة، بيضة واحدة، ومعلقة بن. معانا معلقة بن. هما حلوين قوي قوي مع بعض. هنجيب معلقة البن، معلش انا بسجل بس الصوت عشان التليفون فيه مشكلة. هنجيب معلقة البن، هنفضيها في بياض البيضة، وهنقلب. هنفضل نقلب نقلب لحد ما يبقى خليط كده. هوريكم شكله. هنقلب هوريكم شكله اهو. قلبت شوية. الخليط بدأ يتلم اهو مع بعضه. هو معلش لازق شوية عشان بيض بيضة. هيعجبكم قوي قوي. هنقعد نقلب لحد ما خلاص البن ما نشوفوش اساسا في البولة. بعدين هنقلب خالص اهو، زي ما انا بقلب اهو. تفضلوا تقلبوا كده، هو هيفضل لازق حتى ما تيجي تحطيه على وشك، هيفضل لازق. آه، اهو. اهو بشيل كل البن اللي فيه، كل البن لازم يبقى كله زي شوكولاتة كده. بس وشوفوا قوامه لازق جدا قوي يعني. حلو قوي وهيعجبكم خالص. حطيه على الوش من تلت ربع ساعة. جميل قوي قوي بجد، جميل. يعني لا ربع ساعة لا تلت ساعة، يعني مش عادي. بس كل ما يطول كل ما يبقى احسن. هو مش للجسم لوحده، هو للجسم وللبشرة. بجد جميل قوي. وشوفوا القوام. القوام مهما عملتي لازق. شوفوا. هنفضل نقلب نقلب. هو قرب يخلص خلاص اهو. هنقلب اهو. اتمنى وصفتي تعجبكم وتجربوها وتكتبوا لي التعليقات. بجد. شكرا.